متابعينا الكرام، ومرحبا بكم معنا في هذه النشرة الجوية الخاصة والحصرية على بلادنا المغرب لمساء هذا اليوم الجمعة 18 من شهر نوفمبر. وكذلك سوف نلقي نظرة عن توقعات يوم غد والأيام القادمة إن شاء الله. ما عليكم إلا البقاء معنا إلى الأخير لكي تتمكنوا من معرفة أدق التفاصيل. إذن بداية المشاهدين الكرام، من ظاهرة هذا اليوم الجمعة يتوقع بحول الله تعالى أن يدخل المنخفض الأطلسي القوي والعملاق ويتمركز على المنطقة الشمالية بشكل عام كما هو مبين أمامكم في الصورة. أمطار ومنخفض أطلسي من مستوى يقظة أحمر وبنفسجي وبرتقالي مرفوق بعواصف رعدية قوية هنا على مناطق تطوان، مضيق الفنيدق، مدينة سبتة المحتلة، طنجة، الصيلاو، وبالعرائش، وكذلك بأخروب والشرفات وبشفشون، عين بيضاء، القصر الكبير، لاله ميمونة، وزان، مشروع بالقصيري، بن منصور، القنيطرة، دار الكداري، سيدي سليمان، الرباط، القنيطرة، كذلك سالة، الصخيرات، عين العودة، تفلت، بالمحمدية، الدار البيضاء، بن سليمان، وكذلك ببرشيد بمنطقة البير الجديد، كذلك معنية مشاهدينا الكرام بمدينة الجديدة، بسيدي عابد، كذلك بمنطقة ولاد فريج والوالدية، وبمناطق البدوزة متابعينا الكرام معنية هي الأخرى بتساقطات مطرية، وكذلك هنا بمناطق بجاد، واد زمل، بروج، وكذلك بمناطق الفقيه بن صالح مشاهدينا الكرام معنية بتساقطات مطرية محليا قوية، وكذلك بمناطق والماس وهضاب الفوسفات. والمنخفض الأطلسي سيتمركز خلال منتصف النهار بهذه الشكلة الظاهرة أمامكم في الصورة. تساقطات مطرية وعواصف رعدية تهم الكثير والعديد من المدن. فيما يخص مشاهدينا الكرام فترة 4 عصرا بحول الله تعالى يتوقع أن يكون المنخفض الأطلسي على الصورة الظاهرة أمامكم في الشاشة. تساقطات مطرية تهم العديد والكثير من المدن بالمملكة المغربية، خصوصا بمناطق الريف مشاهدينا الكرام ستشهد تساقطات مطرية من مستوى يقظة برتقالي بمنطقة الساكن، وأمطار الخير ستكون عاصفية وغزيرة هنا بالحسيمة، وكذلك بشفشاون وبمنطقة بودا، وكذلك بسيدي سليمان. ستشهد مدينة سيدي سليمان تساقطات مطرية غزيرة مرفوقة بعواصف رعدية، وكذلك بمناطق مكناس والخميسات وقرية با محمد وبمنطقة الروماني مشاهدينا الكرام. وأمطار الخير الأخرى سوف تكون حاضرة بإفران، كذلك بصفر الحاجب، أزروخ، نفرة، بمناطق بن سليمان، دار البيضاء، الرباط، وبمناطق برشيد، سطات، البروج، خريبكا، واتزم، الكارا، سيدي بن نور، اليوسفية، وكذلك بالوالدية، أسفي، وخميس، ولاد الحاج، وقلعة السراغنة. وهنا بالمناطق الريفية كذلك مشاهدينا الكرام والشرقية بمدينة وجدة، بركان، سعيدية، توريرت، بمنطقة سكا، وكذلك بمدينة الناظور متابعينا الكرام معنية بحول الله تعالى عند الساعة 4 عصرا. بالنسبة لباقي المدن الأخرى من المملكة يتوقع أن تكون فيها الأجواء مستقرة ومعتدلة دون تسجيل أي تساقطات مطرية، خصوصا بمناطق السفوح الجنوبية الشرقية وكذلك الأقاليم الجنوبية للمملكة المغربية. يتوقع أن يكون الطقس غائم بين قلميم وطرفي هذه السحب، قد تعطي بعض القطرات المطرية مشاهدينا الكرام بهذه المناطق الجنوبية. إذن أمطار متواصلة طيلة فترة المساء على بلادنا المغرب إلى غاية الساعة 6 من مساء يوم غدنا الجمعة 18 من شهر نوفمبر. دائما أمطار عاصفية بالمناطق الشرقية هنا بتوريد، جرسيه، بوجدة، بجردة، عين بن مطهر، وطاط الحاج، بتازا، وكذلك بمناطق الناظور وببركان، بالدريوش مشاهدينا الكرام، وبالسعيدية، كذلك بمناطق كيكوم، ميدل، تخنفرة، بن ملال، تبانت، بفاس. والطقس يكون غائم هنا بمناطق الرباط وبخريبكا وسطات وسيدي سليمان. وأمطار ستكون كذلك قوية هنا بمناطق مرتفعات الحوز مشاهدينا الأفاضل. فهذا المنخفض المرتقب مساء هذا المساء متابعينا الكرام فهو منخفض قوي ويهم الكثير والعديد من المدن ولله الحمد. وكذلك يرتقب متابعينا الكرام أن تعرف مناطق المرتفعات، مرتفعات الأطلس الكبير، تساقطات ثلجية، وسيبقى الطقس غائم بمناطق اللوكوس وسواحل المحيط الأطلسي من جهة الشمال للمملكة. فترة مشاهدينا الكرام 10 ليلا يتوقع دائما أن تتواصل التساقطات المطرية على مرتفعات
الحوز وكذلك بالأطلس الكبير، وبعض التساقطات الثلجية تبقى محليا ضعيفة، وسحب كثيفة هنا بمناطق الجنوب، هنا بقلميم وكذلك بطرفايا وبططا. هذه السحب قد تعطي بعض القطرات المطرية بهذه الأقاليم الجنوبية، والطقس يكون ممطر بالريف وبالأطلسين المتوسط والكبير وبجنوب الأقاليم الشرقية للمملكة المغربية بإذن الله. إذا متابعينا الكرام، هذا هو المنخفض المنتظر والمتوقع هذا المساء ولله الحمد. بالنسبة لتوقعات يوم السبت 19 من شهر نوفمبر الجاري، يتوقع بحول الله تعالى أن يكون الطقس كذلك ممطر على مستوى مناطق الريف والأطلسين المتوسط والكبير ومنطقة اللوكوس وسواحل المحيط الأطلسي. لكن في الفترة المسائية يتوقع أن تكون تساقطات مطرية متمركزة بالمنطقة الشرقية والمنطقة المتوسطية للبلاد، رغم أن هذه التساقطات ضعيفة لكن ستكون حاضرة وستدوم لساعات طويلة. وكذلك يرتقب صباح يوم الأحد 20 من شهر نوفمبر أن تكون الأجواء ممطرة على المنطقة الشرقية والريف والمنطقة المتوسطية للبلاد، إلا أنه في فترة المساء وبداية الأسبوع القادم يتوقع أن تكون الأجواء مستقرة ومعتدلة بكل ربوع المملكة، مع اقتراب منخفضات أخرى ستدخل ابتداء من يوم الثلاثاء 22 من شهر نوفمبر على أقصى شمال المملكة. منخفض سيكون محليا قوي وسيهم أغلب المدن الشمالية ومناطق اللوكوس بشكل عام كما ترون أمامكم مباشرة في الصورة، مع هبوب رياح احتمال أن تكون عاصفية على المنطقة المتوسطية للبلاد. أما فيما يخص باقي المدن الأخرى مشاهدينا الكرام، دائما ستستقر فيها المنظومة الجوية، ويتوقع أن تعود الأجواء إلى حالها مع السماء الصافية بداية من يوم الأربعاء 23 من شهر نوفمبر الجاري. لكن هناك قدوم المزيد من المنخفضات الأطلسية على بلادنا المغرب في قادم الأيام، رغم أن هذه المنخفضات تبقى ضعيفة متابعينا الكرام، لكن لا محالة من ذلك ستدخل إلى المغرب وتشكل منخفضات أطلسية بالموازاة. مع ذلك هنا بالمحيط الأطلسي على يسار الشاشة تبقى محليا ضعيفة محليا قوية، تجد صعوبة في الولوج إلى المملكة المغربية نظرا لتمركز المرتفع الأزوري هنا بالمحيط الأطلسي. مرة أخرى قد يحجب التساقطات المطرية لأجل غير مسمى، لكن نحن متابعينا الكرام سنعمل جاهدا على نقل جميع النشرات الجوية في موعدها المحدد. عفوا. إلى هنا متابعينا الكرام نشكركم على حسن المتابعة، دمتم في أمان الله وحفظه.